ايش نعمل بيك دورة في عالمي منامي بين اصحاب ودي زلمي فين تربيت فين كورت صغير جريت حومتي بين لي وصلوا واللي بوندي حومة شعبي لهنا جي غوندي لهنا تعدى صغري عمري صبري لهنا لغة عربي مش بالعبري لهنا بين قافز ولد بلاد وجبري لهنا كبرت بين قراي وركاي بين اللي حب يتثقف واللي واقف مش قلتو ماي اللي هرب قلب بلاد وباي باي هذا هو عالمي اساي هاي لهنا تعلمت نكون راجل معلي يستاهل تعلمت فهمت لي شي ما جيب السهل لهنا شفت اللي حب في ساعي ولي وشفت لي قاصد الجماعة يصلي لهنا تربيت بين وخيان وعديان بين اللي يخسر على جنب واللي يقول لك السلام لهنا شفت اللي هز حمل على أمه وشفت اللي طايح فمه أمه حمل همه لهنا مازال الخير شوف صغير خاص الكياس براجل ذير ساعات تشوف الخير في صغير لي ما تلقاهش في كبير الكلام هذا ما يغركش يغركش J'baisse pas les bras, j'avance pas à pas, j'garde toujours la foi d'être un homme dans cette vie. J'baisse pas les bras, j'avance pas à pas, j'garde toujours la foi d'être un homme dans cette vie. يرتب في السيرة واللي بعد تروح شكوب عملوه تكركيرة هذا عالمي لي خلاني نكون رابر من لحبهم الشعبي قداش الطعم فوت بولر هذا عالمي نهار لحد في القهوة بارتي تصفير اهرج ضعت بيلانتي سبعة ونص لاثنين العينين ما زالت مغمضة مترو كاردز وناس خدامة وتلامذة اللي يجري باش يوصل ولادو للروضة واللي كيف يدايخ فايق شاهي كمل غمضة لهنا عايش وسط الناس هذوما ويستار رابر صغير ولد الحومة لحبو من شعبي شغو بخيزونت الراب عمرو ما كان غير لو مونت كونت نربريزنتي هالناس فما ناس ما لقاتش الباس مادام البوف في الاحباس ضعضع الساس تكسر الكاس كيفاش تقولي لاباس طاح الفاس في الراس ناس تعيط اسواس هذا عالمي وسط الناس هذوما كبرت احلامي اوكي حومتي سي مافيا ان شاء الله يوصل كلامي كبر يا عنواني اوكي J'baisse pas les bras, j'avance pas à pas, j'garde toujours la foi d'être un homme dans cette vie. J'baisse pas les bras, j'avance pas à pas, j'garde toujours la foi d'être un homme dans cette vie. J'baisse pas les bras, j'avance pas à pas. J'garde toujours la foi d'être un homme dans cette vie. J'baisse pas les bras.